خليني أسألك عن أزمة محمد صلاح، هل انتهت تماما؟ تم إزالة كافة الإعلانات، وهل إعلاناته فقط على الطيارة ولا كل الإعلانات اللي كانت موجودة في الشارع؟ والله يا كابتن انا عايز بس اوضح جزئيه. هو الازمه مش معانا احنا، نعم. هي كانت في ازمه بين اتحاد الكوره واللاعب بشان بعض الحقوق. الحقوق دي بتاعت مين، طرفها مين على مين، ده مش ده ايشو يعني، مش نعم. ده الموضوع دلوقتي. نعم. لكن احنا بشكل عام جالنا طلب من اتحاد الكوره بازاله مجموعه الاعلانات بتاعته، واحنا شغالين مع الرعاه في حاجات طبعا اتشالت وفي حاجات بتتشال دلوقتي، يعني انت عارف دخلت رمضان وكده. نعم. فان شاء الله باذنك يا رب زي ما موعدين يعني اتحاد الكوره على اخر يعني على 48 ساعه 72 ساعه ان شاء الله. لكن المؤكد رحلة المنتخب القادمة هيكون شكل الطيارة اتغير. من المؤكد ممكن تبقى شكل الطياره القديم، يعني طياره عاديه. ياه. الله اعلم. يعني ما حدش. طب على الأقل صورة، على الأقل صورة للمنتخب. قدمنا التصميمات الجديده لاتحاد الكوره هو الاتحاد هو اللي بيوافق وبيرفض؟ فندم الاتحاد صاحب الحقوق. الاتحاد المصري هو صاحب الحقوق. في لوائح الفيفا زي ما بعت لك قبل كده بيسموه كده ذا اوريجينال اونر، المالك الاصلي للحقوق. طيب فهو صاحب الحقوق هو اللي بيتصرف يعني، فاحنا بنبعت له الحاجات الشكل اللي احنا شايفينه او وجهه نظرنا، وهو بيعدل بيطور بيزود.